Audio Jungle. قلنا مرارا أن المعمورة الجزائرية تحتفظ بثروات وكنوز أرضية هائلة تكفي الجزائريين لقرون عديدة وتفيض، وقد استندنا في ذلك ليس فقط على الأبحاث والدراسات العلمية المدعومة بصور ودلائل بيانية بثتها أقمار الاستشعار عن بعد والتي تطوف الأرض على مدار الساعة، ولكن أيضا استنادا على وقائع لا يمكن أن تخطئها العين. ولعل خبيئة النار التي نتحدث عنها في هذا التقرير الحصري تؤكد ذلك، فحتى الأمس القريب كانت الجزائر تستورد هذه المادة الاستراتيجية، والآن أصبحت تصدرها، بل وتعول عليها كمصدر مهم لدعم الاقتصاد الجزائري المتصاعد. فما هي حقيقة هذه المادة، أو بالأحرى خبيئة النار التي اكتشفت احتياطيات هائلة منها في مناطق عديدة داخل التراب الجزائري؟ هيا بنا نكشف المزيد من التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. تصنف مادة الفلسبار ضمن فئة المعادن ذات النشأة البركانية، وهي عادة تكمن في الطبيعة بين الصخور النارية والمتحولة، وبخاصة صخور الجرانيت، وكذلك يمكن أن تتواجد في رواسب البيجمانايت وما يعرف برمل الفلسبار. ومن أبرز خصائصها احتوائها على نسبة عالية من سيليكات الألمنيوم والبوتاسيوم، ونسبة أقل من الليثيوم والصوديوم والكالسيوم، ومنخفضة جدا من عنصر الحديد، وهي تتسم بالخمول الكيميائي والاستقرار النسبي على مستوى الحموضة، وهذا يؤهلها للاستخدام في طيف واسع من الصناعات الحديثة كما سنبين بعد قليل. ومن غرائب وعجائب هذه المادة إمكانية تحولها إلى الحالة الترابية وانطفاء بريقها وظهورها على هيئة معدن جديد، وهو معدن الكاولينيت، وذلك تحت تأثير عمليات التجوية الكيميائية. وفي الوقت الحالي تعد كل من إيطاليا وتركيا والصين على الترتيب أكثر 3 دول في العالم إنتاجا للفلسبار. وكانت الحكومة الجزائرية قد زفت للجزائريين بشرى اكتشاف احتياطيات كبيرة من هذه المادة، وأعلنت مؤخرا عن البدء باستخراج وتصنيع غيض من فيضها المكنون تحت الأرض، حيث انطلق العمل في منجم عين بربر ببلدية سرايدي من أعمال ولاية عنابة. وبحسب ما صرح به السيد محمد عرقاب وزير الطاقة والمناجم، فإن القدرة الإنتاجية السنوية لوحدة استخراج ومعالجة الفلسبار بمنطقة عين بربر تصل إلى نحو 90,000 طن، وهذا الحجم من الإنتاجية كفيل بتغطية الاحتياجات المحلية وتصدير فائض يقدر بنحو 3,000 طن قبل نهاية العام الحالي، على أن يزيد معدل التصدير إلى نحو 10,000 طن خلال العام القادم، وذلك في ضوء مخطط الاستخراج والتعدين المعمول به في المنجم. جدير بالإشارة أن الاحتياطات المرصودة داخل هذا المنجم وحده تفوق 3 ملايين طن، وكان قد اكتشف مثلها في منجم مجاور ولم يبدأ الاستخراج منه بعد. أضف إلى ذلك أن هناك مؤشرات قوية على وجود مكامن منجمية أخرى لخام الفلسبار في مناطق متفرقة من الصحراء الجزائرية، وإذا ثبت وجودها بالفعل فإنها سوف تدفع الجزائر نحو تبوء مركز متقدم
كأحد أهم وأكبر منتجي الفلسبار في العالم خلال المستقبل المنظور. والسؤال الذي يطرح نفسه: ما أهمية هذه الاكتشافات الهائلة للفلسبار أو خبيئة النار للجزائر والجزائريين؟ أولا، حولت الجزائر من مستورد إلى مصدر لهذه المادة ذات الطابع الاستراتيجي، ومن ثم تخفيض فاتورة الاستيراد وتوفير عملة أجنبية، وهذا بدوره ينعكس على تقليل نسبة التضخم ودعم اقتصاد الجزائر. ثانيا، توفير فرص عمل ذات عائد مجزي للشباب الجزائري الطموح، وبناء قاعدة وطنية عريضة من الكوادر والكفاءات البشرية القادرة على إحداث نهضة تعدينية متكاملة في البلاد. ثالثا، لأنها ذات طيف واسع من الاستخدامات في الصناعات الحديثة، فإن كل الدول الصناعية الكبرى في العالم صارت تتسابق على شراء هذه المادة وتأمين مخزون كبير منها. ومن أبرز مجالات استخداماتها، خذ على سبيل المثال لا الحصر، يعتبر الفلسبار من أهم المواد التي تدخل في الصناعات العسكرية الحديثة، وذلك لقدرته العجيبة على مقاومة الصهر الحراري، وكذا تخفيف البصمة الرادارية والتشويش على أجهزة الرصد، ومن ثم رفع قدرة الآليات والمعدات الحربية على التمويه والتخفي، أو ما يعرف بالظاهرة الشبحية. ويدخل الفلسبار كعنصر رئيسي في صناعة السيراميك والمصفوفات الزجاجية المصفحة والعازلة للحرارة، ولكونه يحتوي على مستويات منخفضة من الأكاسيد الملونة، فهو مادة أساسية في صناعة البلاط الأبيض والأدوات الصحية الفاخرة. وتمتد استخدامات الفلسبار في العديد من الصناعات الأخرى، فهو مادة حشو وظيفية في إنتاج الدهانات والمواد اللاصقة، ويمنح عموم المنتجات التي يدخل في تصنيعها مزيد من البريق والمتانة ومقاومة التآكل والخدش، وكذلك الاقتصاد في استهلاك الوقود. رابعا، يساهم في منح الجزائر مكانة دولية رفيعة في السوق العالمي للمعادن والمواد التعدينية الحيوية، وجعل كلمة الجزائر مسموعة ومقدرة في المحافل الدولية وأروقة صنع القرارات الاقتصادية والسياسية، بل بالأحرى القرارات الاستراتيجية. وكان الرئيس عبد المجيد تبون قد شدد على أهمية التواجد الجزائري القوي على الساحة الدولية من خلال تعزيز مكانة الجزائر في السوق العالمية للموارد المنجمية، وهذا ما دفع الحكومة الجزائرية مؤخرا اعتماد استراتيجية متكاملة لتطوير المجال المنجمي ترتكز على التوسع في المشاريع البحثية والاستكشافية للموارد الأرضية، مع الأخذ في الاعتبار تحقيق مبدأ الاستدامة لهذا الإرث من الكنوز والثروات والحفاظ على نصيب الأجيال القادمة. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.